هذه راهم كاتبين فيها 500 500,000 2000 2000 4000 4 ملايين 2000 6 ملايين 7 8 ملايين. هذه شحال؟ هذه 2000. على بالكم بلي ما نعرفش نحسب الدراهم الجزائر. هذه 1000. أنا عاقلة عندي شوية دراهم تاع الجزائر. بانت لي مرة في الكوزينة، هذاك مخبر. ما على باليش شحال هادو. المهم راني دايرته في طوز دار احمر. OK نرجع الصنداله، من قلتوا لي راه البرد، نرجعها ما نجيبهاش معايا ياك، نرجعها. OK رجع.